جاسوس جاسوس. امبارح فالفيردي وروديجير، اليوم جاسوس يتهمونا فينيسيوس، وخربانه بين الفريق. ما بدوش مورينيو ولا كلوب، الفريق بده خبيب، الفريق بده خبيب حتى يضبطهم. والله العظيم يا جماعة شيء مسخرة. فينيسيوس متهمين بالجاسوس، الصحف الاسبانية هلا حاليا فينيسيوس متهمين بالجاسوس، هو نقل الاخبار. ولقيت امبارح مبابي فل هو فرحان ومبتسم. والله العظيم يا جماعة شيء غريب، شو عم بيصير معكم يا جماعة؟ والله بتقول حضانة اطفال. ايه الاربلوقه بالمرة قبل ما يفل انا عم درب حضانة اطفال. تخبير فينيسيوس بالجاسوس، مبابي عم يبتسم بعد الصراع. فالفيردي بالمشفى حالته صعبة، شاوميني توقف هلا حاليا، روديجير كاريراس. شو عم بيصير بريال مدريد يا جماعة؟